عيينا مغنيه ما قديناش والله لا عيينا. دوك نصلو العصر ايا ونريحو. ولد عمي. ونقي لوتيل نقي مغني، والله لا نقي ما شاء الله نقي، شوف الحياة نقية. لوتيل كي تشوف الحيطان نقي بتولة نقية اعرف بلي ما الضو يتمشوا. نقي salle de bain، ال douche، والله لا نقي ما شاء الله. Voilà والنظرة شابة. شوف راك راقد والبحر en face ليك. وين تلقاها هذه؟ اش كاع ولا لقيتها تلقاها ب des prix، ما تلقاهاش ب550. Les DZ ريحنا شوية، شارجينا تليفوناتنا، حنا ثاني تشارجينا شوية. OK ما شاء الله صبت نويوه، اللهم بارك. وهذا وين غادي نخرجوا نطلعوا نتقهووا باذن الله، نديروا فيها قهوة. ما فطرناش بكري، مغني قال لك ما نتعشاش كيما عوايده. قال لك ما نتعشاش، قال لك ما غادي ندير شوية تاع فاكهة. Il a raison. قال لك بغيت غير نقعد نوض الصباح نقعد نقلص. والله مغني ما تعشاش، ها قال لك sinon نقعد نقلص. سمعت؟ طلعوا نتقهووا، ديروا فيها قهوة، ambiance شابة هنا ما شاء الله. بولفار هنا ما شاء الله، العائلات راهم مريحين، الناس تلعب، les jeunes يلعبوا في baby-foot ولا كيسموه هذاك، يقولوا له يا ربي مغني كيقولوا له راهم يلعبوا في هذاك. واش من les boules اكثر ماشي baby-foot justement، ماشي baby-foot. المهم راح لي ايا صاي راني نكبر انا، مغني اكثر مني. فهمت؟ ambiance شابه ما شاء الله، طقس راه شباب اللهم بارك، الحال راه مغيم. راه نديرو فيها قهوة يا مغني، راه نديرو فيها قهوة. هيا on y va. ايوا هذا ورانا خارجين، مغني خلص علينا قهوة، un café، une كابس. شكون زواوي؟ زواوي صوغرا صوغرا. اخويا هيا المغني مشهور تاع مدينة سيدي بلعباس، عباك دير هاك طيح دار مضروب. ها شكون زواوي؟ زواوي تاعنا زواوي. ما والو. نتقهووا. الطقس راه الشباب، توحشنا هذا الطقس البارد والامطار. يا مغني مغني شي يهضر منا يقع في la réception يقعد يحكي لنا في حياته، عملنا هكذا هلا لا لا. مغني مشهور هاي على جهة. هيا مغني اش راه يحكي في حياته. واه الشتاء قليله عندنا، بصح قلنا نهار اللي تجي الحملة تدي كلشي ما تطلقش ولا يجي vent sable. واه قلتها لك كيما هو. C'est pas comme avant. ما هودناش منا مصطفى حنا. واه. له طلعوا نتقهووا، نتقهووا ديك القهوة تقهوينا فيها الصباح. واه، قلت له c'est pas comme نضربوا فيها une caps. غادي نوض تما زعما من جنبك. ولا تاي ولا اسمع، قلت له c'est pas قرقاع، واه. كان بكري كانت العباس هكا، اللذة تاعها كيما هكا، تاع النوم كيما هكا، يعني كتبان شابه. تبان دروك ولات ناشفه، حتى حاجة ولات ما تصلح فيها لا شجره. وش الصفر؟ وش الصفر؟ لا. زواوي راه غيشكر فيك، زواوي المغني المشهور راه غيشكر فيك، واه. قال لي ساحبه مسكين. وقال لي جيبها نمشي ليه. وقال بازين، وقال لي الحية قال لي يقول لك عليها ديرها، هيا قلت لها هي واحد. زواوي، سمعتها المغني؟ واه، زواوي مسكين، راك عارف زواوي خونا خونا، ويعرف الحالة تاعنا ويعرف ياه. ويعرف قيمة الرجال ويعرف ياه. الله يدوم. امين امين. صحبه. امين يا ربي امين. شو la différence بين الصباح القبل الحق والعشية؟ راك شو l'ambiance اللي راها تهضروا مع صبة النو كلش ما شاء الله. غادي نطلعوا القهوه، لازم نتقهوينا الصباح خير، c'est mieux. اه، تما واه. يعني مليحة والله العظيم يساعدك. جيت بالاخرى. شايله. بصنداله. طيبتني هذيك ولد عمي. كنيسه. واه لا مشي نوقف في كيلو تاع لي شابو. Sanitaire. لا تا كيفاه انا زيرت لي عليك العيه. هذه glace بيتزا. اه، بيتزا قول. بيضرب بيتزا مغني. لا لا سيدي، اللي قلت راني مبلع مالك. تبلعنا داك الثلاثه. ما كليناش بكري. اه، ما كليناش، كلينا 12 من ولد عمي ثلاثه، وين العصر؟ عصر واه. بعد يأذن علينا العصر لا ولا ثلاثة، كان ثلاثة، 3:15. 3:30، الربعة راه العصر، 4 قل 20 ولا. شي. ايوا سي محمد. طلعوا نتقهووا في القهوة اللي تقهوينا فينا الصباح، قهوينا فيها الصباح. مغني عجبو هادو les bâtiments هنا، عجبتها السفورية مع الزروقية. لا لا، ما من ما بخدموهم معايا، ما طلعوش l'étage بزاف، هادو AADL على بالك. AADL. ما طلعوش l'étage بزاف وعطاوهم واحد التحفة زعما ما شاء الله. ما يغبنوش، ما يخسروش الطابع تاع البني منا. واه، تعطيها. كيما تاع فرنسا، هما دارهم على حسابهم. راك تشوف، ها شوف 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 cité كي شابه، شوف اللهم بارك، شوف. لهذا زعما جاوني عجبوني. الاغلبية غادي راهم يطلعوهم بزاف. العلالي. واه. DJ ستروبوي. Les DZ رانا مريحين، غادي نديرو فيها قهوه. القهوة هادي صراحة كيما قهوة تاعنا تاع Place Carnot، تريح شحال وانت تقارع ما كاش serveur. Alors راح المغني يجيب لنا قهوه، une caps avec une mozaïa bien fraîche. ها جا المغني مشهور. السكر على بالك. صح؟ والله. هات. خاطر الخبز الحلوي هذا كيوصل لنا. لا، جيب لي وحده سكر caps. عندهم اخر. اي وحده كنت درت لها مغرف، بسم الله. اي شنو ندير لك مغرف هاي؟ اوه خلاص الوديا مرة. وما ديرش. ما مغيرفه. شو كيعرف يجيب الموزايا، شو bien fraîche عرقانه. المغني راه عاود الزواج وما قالناش، عاود الزواج ما قالناش ال groupe chanteur. ما عرضنا ما والو. تيك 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 تيك. عقوبة اللي مازال ما تزوجوش. تهودنا بزاف باين بالفورمنا مليح. مشينا واحد شوية منا. انا ما عندي ما تمشى، بغيت تتمشى ها راه قدام البولفار، تمشى على روحك. انت راك ميت. انا سعيد مشيت عشان تمشينا اليوم ما بغاش كاع يحبس. سمي روبو اخويا بغيت نمشي راه قدامك بولفار.